الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا إله إلا نسيل له الدين ويوكل الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر أبدا وهل أنت لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد